فلسطين. الفاء فلسطين، الاسم وحده يكفي. لام لأجلك يا مدينة الصلاة أصلي. سين ستغسل يا نهر الأردن وجهي بمياه قدسية. طاء الطفل في المغارة وأمه مريم وجهان يبكيان. يا قدس يا مدينة الصلاة أصلي. نون نقف وقفة إجلال واحترام لك. رسالتي للشهيد مهند الحلبي: شوارع البيرة رح تظل تتذكر اسمك لأنك بطل. كبرت بالحارة ولعبت طابة مع أولاد الجيران ونجحت بالتوجيه ورحت درست بالجامعة حقوق، بس بيوم من الأيام وأنت طالع على الجامعة رجعت شهيد تنزف بزغروتك. نيالك. قتلوك فمت شهيدا، جثمانك بقي حرا حتى بعد أن احتجزوا. لروح الشهيدة نور حسان، أنا أمه زيك، بعرف ما قدرت تخلي رهف تروح لحالها، لحقتيها أنت وجنينك. الله يرحمكم ويصبر محمد ويحيى على فراقكم. لا تزعلي يا رهف، أنت عصفورة بالجنة. رسالتي لأبو رهف: أنا بعرف شعور اللي قبل ما يغيب عنه حد من أولاده لفترة صغيرة، مع إنه عارف إنه راجع. بتفهمك لما طلبت منهم يخلوا طفلتك الشهيدة جنبك كمان شوي. الله يصبرك. للشهيد بهاء عليا: أنت وصيتنا بأمك إنه ما نرهقها بالأسئلة لاستعطاف المشاعر. رسالتي إلك: أنت تركت حضن دافي لتنام بحضن أرض رح تضلها تنبت زهور شامخة ما بتذبل. رسالتي إلى الشيخ زياد أبو هليل: وإحنا صغار تعلمنا دائما نغني الأرض بتتكلم عربي، الأرض الأرض، وإنت ثابت مثل شجر الزيتون اللي في بلادك في أرضك. كلمتهم بلغتهم وعلمتنا ندافع عن الأرض العربية بكل لغات العالم. ما تهتم بالكلام اللي سمعته على أرضك الطاهرة، خلي دمك يسقيها ويغسلها من نجاسة الأقدام اللي مروا من فوقك. ياما قالوا عنا إنه إحنا الجيل الجديد، جيل البسكوت، الجيل اللي ما بيعرف إلا ينط ويرقص. بس لما شفت دبكتك كلنا شفناها، دبكة كلها شموخ وعزة. حبيت تكون رسالتي لإلك: على دلعونا وعلى دلعونا، حجارة بلادي ما هي حنونة، لطلع عراس الجبل واغني وبإيد الزعتر مع الزيتونة. إسراء ما تخافي، لو بدي أجلس المدرسة وما قدرت تروحي على دوامك، المس ما رح تزعل منك، لأن إحنا رح نحكي لها إنه لما استجوبوكي جيش الاحتلال أنت كنت المدرسة. ما أحلاكي وأنت لابسة وطالعة، رايحة وعارفة لوين رايحة. رسالتي إلك: أقف وقفة إجلال لأنوثة الفتاة الفلسطينية. أنتوا أبطال، ما تخافوا، هاي أرضكم. فلسطين عربية للمسلمين والمسيحيين، والكنيسة والمسجد طول عمرهم إخوان. في القدس أبنية حجارتها اقتباسات من الإنجيل والقرآن. لما تنهد بيوتها فلسطين بتحكي حجارتنا زادت. هي الأم اللي بتستقبل ابنها بكفن وزغروته، هي العروسة اللي بتزور عريسها بالسجن بضحكة، هي ابتسامة ولد صغير انرفعت بوجهه البرودة. ابتسموا وضلكم ابتسموا لأنه ابتسامتكم وطن، ولأنه هاي الابتسامة هي أول نصر قدام المحتل. رحم الله شهداء فلسطين الأبرار، حمى الله المسجد الأقصى، حمى الله الشعب الفلسطيني الأبي. عيوننا إليك ترحل كل يوم، ترحل كل يوم، تدور
في أروقة المعابد تعانق الكنائس القديمة وتمسح الحزن عن المساجد.